كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من وجهه شمس الضحى من خده بدر الدجى، من وجهه شمس الضحى من خده بدر الدجى، من ذاته نور الهدى من كفه بحر الهمم، قرآنه برهاننا فاسخا لأديان مزد، إذ جاءنا أحكامه كل الصحف صار العدم، أكبادنا مجروحة من سيف هجر المصطفى، أكبادنا مجروحة من سيف هجر المصطفى، طوبى لأهل بلدة فيها النبي المحتشم، ومجلس دعالمانو بصر زرشي كسوكان ويا لجاد سهرا، زرحمان حلق بغوش دار عالم يم، كآلاتك أو صدك أدنى. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل على محمد وعلى آله.